السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بي هانيين. اليوم غنشاركو معكم غدانا، واحد الكغاطه شيفرون وصدر ديال الدجاج مشحر والبيشاميل والفرماج الاحمر بلوك لافاش كيري. غادي نديرو دقه ديال البيشاميل، هي غادي نسرحوها، راه كتجي زوينة ولذيذه. بارك صافي، غنسرحوها مزيان وغنديروا لها شوية الفرماج. غنديروا دابا شوية الفرماج، غير جربوها راه لذيذة. وغادي نديروا دابا الصدر ديال الدجاج، هو مشحر تا هو بالثومه والربيع وشوية ديال البصله وشوية القزبر العطر وسكينجبير وخرقوم. الدجاج مشحر، الدجاج مشحر وصافي. اللي يعرف يشحر الصدر ديال الدجاج. دابا درنا الصدر ديال الدجاج، غنديرو عليه البيشاميل بحال هكا. المهم خديت راه كتجي لذيذة في الغدا ولا في العشاء ولا، المهم بنادم ينوع شوية وصافي، كيبقى غير المرقه المرقه صافي. غديروا الفرماج الاحمر اللي بقى وغتدخلوها للفران وغتجي زوينة ولذيذه. بعد ما طيب راه نعاودو نرجعو معاكم. هي باش ايوا دابا غادي نديرو الفرماج بلوك لافاج كيري، وهذا راه تيجي لذيذ. شعلو عليها غير لتحت حتى طيب مزيان، تتشرب، راه كلشي طيب تبارك الله، غتجي زوينة ولذيذه. حنا غندخلوها دابا للفران. حنا شاعله الفران من التحت باش نقاد هذا. حنايا غادي نديروها في الفران، ملي غادي طيب غادي نوريوها لكم الشكل النهائي ديالنا، وهذه هي غديوتنا. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال الكراطان، كتجي زوينة مع الفرماج. المهم هذا هو غدا شاركناه معكم، نتمنى يعجبكم وجربوها راه زوينة. وهذا عصير صايبناه حتى هو الليمون والخوخ. ايوا شكرا على المتابعة، نهاركم مبروك. ما تنساوناش باللايكات والتعاليق الزوينة ديالكم.